النفس تبكي على الدنيا وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها. لا دار للمرء بعد الموت يسكنها إلا التي كان قبل الموت يبنيها، فإن بناها بخير طاب مسكنه وإن بناها بشر خاب بانيها. أموالنا لذوي الميراث نجمعها وبيوتنا لخراب الدهر نبنيها، والموت لا شك يفنينا ويفنيها. فاعمل لدار غد رضوان خازنها، الجار أحمد الرحمن ناشيها. اللهم صلاة وسلاما عليك سيدي يا رسول الله. عود طيب مبارك بعد أداء صلاة المغرب، وما زلنا في ليلة تكريم وعزاء المرحوم الحاج عادل آسم شحاتة. أسأل ربي جل وعلا أن تتنزل عليه سحائب الرحمات، إنه وحده ولي ذلك وهو القادر عليه. أدعو ذلكم العلم القرآني فضيلة القارئ الشيخ مصطفى السيسي يعتلي منصة التلاوة ليمتعنا بمعجزة الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هذه سبيلي وسبحان الله وما أنا من المشركين. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
بسم الله الرحمن الرحيم قل هذه سبيلي أدعو إلى الله قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان وسبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم قل هذه سبيلي بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان وسبحان الله وما أنا من المشركين وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا يوحى إليهم من أهل القرى.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون حتى ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين لقد كان في قصصهم لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف
والذي أنزل إليك من ربك الحق والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها الله وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي
يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان تسقى بماء واحد إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون وإن تعجب فعجب قولهم
وإن تعجب فعجب قولهم أإذا كنا ترابا إنا لفي خلق جديد أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد الله يعلم عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال صدق الله العظيم.
صدقت يا إلهي فيما قلت وأحسنت فيما أنبعت وقلت وقولك الحق وإنك على كل شيء قدير. عشنا واستمعنا في رحاب هذه التلاوة القرآنية العطرة والذي تلاها علينا فضيلة القارئ الشيخ مصطفى السيسي علم التلاوة بمصر والعالم الإسلامي، سائلين الله عز وجل له التوفيق. كانت هذه التلاوة في ليلة تكريم وعزاء الحاج عادل آسم شحاتة. أسأل ربي جل وعلا أن يتغمده بواسع رحمته وأن يسكنه فسيح جناته من داخل ديوان عائلة شحاتة بنهي البلد محافظة الجيزة، الذين يشكرون كل من حضر وقدم لهم واجب العزاء. قلناها لكم من داخل الكبرى قصور الفراشة والإنارة والهندسة الإذاعية، فراشة الحاج محمد ناصر وأولاده. ينقلها لكم عبر التواصل الاجتماعي حسن أبو عرب. أيها السادة، إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. 「